سلام ونعمة، ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة معادنا مع الحلقة الرابعة من كتاب زوجة حسب قلب الله. ربنا يدينا نعمة كلنا ونتبارك ونستفيد. ابقوا معنا. الحاجة الرابعة اللي المفروض ان هي هتساعدك في البناء بتاع بيتك والنهضة بحياتك الروحية مع جوزك وتغيير حياتكم وتنجحكم اكتر، الخضوع لعملية تقديس دائمة متبادلة بينك وبينه. يعني ايه تقديس؟ قال لك يا عم في اللغة اليونانية الأصلية تقديس يعني أو قدوس يعني أجيوس، وارتبط المعنى بتاع أجيوس ده في العهد الجديد ببذل المجهود. يعني في اللغة اليونانية كان مرتبط فيه بذل المجهود. وفي نوعين من المجهود في عملية التقديس. في عملية تقديس معرفش أنا أعملها لنفسي، لازم ربنا اللي يعملها لي، اللي هو بيقدسنا بدمه بالتمام ويقدسنا ويطهرنا ويغسلنا، حاجات كده بتاعته هو اللي عملها. انا ما اقدرش، ماليش جهاد فيها، ماليش مجهود فيها. لو انا عملت ايه ما كنتش هعرف اخد دم المسيح ده بمجهودي. دي نعمة، دي حاجة هو مدهاني هو كده، دي حاجات هو بيقدسني بيها. لكن الدور التاني بقى في التقديس استجابتي انا للتقديس ده، وفي ايات محطوطه في شكل فعل امر بتاكد ان انا عليا دور عشان استجيب للتقديس ده. يعني مثلا على سبيل المثال في كورنثوس الاولى 14 اتبعوا المحبه، ده فعل امر، انت المفروض تتبع المحبه. لقيت حاجه بتغير تجاه قلبك، لا ارجع اتبع المحبه تاني. في رومية 8:5 يهتمون فيما للروح، ده اهتمام، ده توجه، انت المفروض بتغير توجهك عشان تهتم باهتمامات روحيه وليست اهتمامات جسديه. في كورنثوس الاولى 6:18 اهربوا من الزنا، يعني هيتحط قدامي اختيار ان انا ازني او ما ازنيش، وينبغي ان انا اقاوم رغبتي في اني اعمل الغلط بان انا اهرب من الزنا. ده تقديس، ده جهاد. في تيموثاوس الاولى 4 روض نفسك للتقوى، اللي كنا قلناها من شويه، اللي هي روض، اللي هي جايه من الرياضه وجيمانيزيوم وجيمانزو. انت المفروض بتبذل جهد تدريب، انت بتشتغل على نفسك بحيث ان انت باستمرار تبقى افضل في النقطه دي، انك تجاهد عشان تتقدم. ندخل بقى على حته جديده كده شويه، ازاي تتعاملي مع توبيخ او لوم زوجك. ايه ده توبيخ ولوم؟ انت ليه مفترض ان هو اللي صح طول الوقت وان انا اللي وحشه عشان هو يوبخني ويلومني؟ لا، انا مش مفترض حاجه. الكتاب موجه لحضرتك كزوجه، فبيفترض السيناريو اللي انت اللي عليكي تشتغلي عليه على طول الخط. احنا كده كده في كتاب زوج حسب قلب الله، لما كانت بتيجي حاجه على الزوجه تفترض ان هي وحشه ما كانش لينا دعوه، احنا بنركز على ازاي الزوج يشتغل على نفسه ويحاول ينجح الموضوع، وكل الاخطاء كانت موجهه ليه وهو كان شايل المسؤوليه كامله. فكذلك انت في كتاب زوجه حسب قلب الله مطلوب من حضرتك تشيلي المسؤوليه كامله. فبنفترض سيناريو ان انت مثلا غلطانه في حاجه من وجهه نظره حتى، وبيوجه لك لوم. رد فعلك ايه؟ بتعملي ايه في حاجه زي كده؟ جرت العاده ان احنا بنسمع عشان نرد، مش بنسمع عشان نتجاوب ونستفيد ونتفاهم ونبدل معلومات ونفكر. وكأنك او كأن البني ادم اللي بيسمع ده مفترض ان استحالة يكون غلطان في حاجة. ايه يا عم الكبرياء ده؟ ما يمكن يطلع عندك غلط في حاجة والراجل اللي قدامك ده بافكاره يغير لك حاجات عندك، ايه المانع؟ لا لا، مستحيل. هو اكيد انا جايب اخرتها، انا عارف ان انا تمام، هو اكيد اللي بيقوله ده بستنى بس دوري في الكلام يجي عشان اديهم له. فانا ببقى بسمع عشان ارد، مش بسمع عشان افهم وافكر ان انا ممكن اغير تفكيري باللي بسمعه ده. وده مش صح، وده بيخلينا عمالين ايه، بنلعب ماتش رايح جاي كده ومباراه بالكلام وما حدش في الاخر بيطلع بحاجه. اتحاوري مع جوزك، اتناقشي معاه، خرجي من دايره انه بيهاجمك وانك بتصدي الهجوم لدايره ان انت عايزه تفهمي ايه. قولي له وانت مثلا هو بيغلطك في حاجه، ما تسيبوش يديكي الموضوع عايم، قولي له اديني امثال، معلش ممكن تديني امثال على اللي انت بتقوله ده عشان اعرف افهمه معاك واحلله واخلي بالي المره الجايه. فلما هيشوف كده هيحس ان انت عندك النيه فعلا ان انت تتجاوبي، مش هدفك كله الدفعي عن نفسك وخلاص. لو اللي هو بيقوله فعلا صح وانت لمحتي من جواكي حته ان انت معترفه ان ده غلط فعلا، مفيش داعي نكابر، لان ده بيزود احباط الزوج ويأسه ان لازم تطلع نفسها صح. ما بتغلطش مراتي دي، ما بتغلطش، لا ما تعمليش كده. لو لمحتي ان هو انت حاسه بصراحه هو في الجزء اللي بيتكلم صح، اتضعي قدامه واعترفي بالصح ده، واعترفي بينك وبين نفسك، واعترفي لله نفسه في مخدع. شوفي طريقه الاعتراف الصح، لان الاعتراف ده بيبقى يعني اكتر من 60-70% من العلاج، ان انا اعترف بالمشكله. اعترافك بالمشكله قليل قوي اللي بيعترف بالمشكله ويفضل بقى مستسلم لها، لا ما دام اعترف هيبدا يبقى فيه استجابه. الكتاب بتاع زوجة حسب قلب الله مليان ايات في الجزء ده عن الحكمه
في سماع الآخر والتأني في الرد، وإن من الحماقة إن إحنا نرد من غير ما نفهم الآخر سواء أنا راجل ولا ست. كلام كتير قوي، بس للأمانة صعب إن أنا أجيب لكم كل الآيات دي، لأن الآيات دي معناها إن أنا أجيب الكتاب كوبي بيست، فده مش منطقي، مش هينفع. تعالي نفترض السيناريو التاني بقى. من وجهة نظرك هو اللي عمل حاجة غلط وينبغي إن هو يتوجه له توبيخ أو لوم أو عتاب عليها. طب نعمل إيه؟ في كل كتب المشورة الزوجية بنقول نختار الوقت المناسب، الكلمات المناسبة. هنا هم حاطين شوية حاجات لطيفة كده ممكن نميز بيها الموضوع. بتقولك ببساطة يعني اختار الوقت المناسب لكل شيء. في جامعة 3، في سفر الجامعة إصحاح 3، لكل شيء تحت السماء وقت، للكلام وقت، وللسقوط وقت، للتمزيق وقت، وللتخييط وقت. الحكمة هنا بتقتضي على الزوجة اختيار الوقت المناسب. هديكم مثال مش لطيف ممكن زوجة تقع فيه. يبقى الزوج لسه جاي من بره وساكن مثلا في الدور السابع ومفيش اسانسير، ولا الدور الخامس ومفيش اسانسير، وبينهج هو طالع لسه داخل حالا. تقوم هي مثلا مدياله 3-4 حاجات كده تربكه وتخليه مش فاهم. هو اصلا خلي بالكم ايقاع تنفسه دلوقتي هو بينهج. يعني هو لو اتكلم دلوقتي في موضوع رومانسي هيبان بيتخانق، مش يدافع عن نفسه في موضوع هي بتنتقده فيه. هو لو اتكلم موضوع رومانسي دلوقتي، لو قال كلام حب، انا بحبك يا حبيبتي، هيبان خناقه، هي هتبان خناقه اصلا. فنختار الوقت. كلمه سيبي جوزك ياخد نفسه دي مش من هزار، لا سيبيه، ده مش الوقت المناسب، خلاص سيبيه ياخد نفسه، وبعد كده ممكن نتكلم لما يقعد كده ويسلم عليكي ويسلم على الولاد والدنيا تبقى حلوه. خلاص الوقت بقى مناسب نسبيا يعني. ده اختيار الوقت. اختاري الكلمات المناسبه. في آية بتقول قلب الصديق يتفكر في الجواب والجهال مندفعين في كلام الشرور. فالحكمة تقتضي ان انت تختاري الكلمات المناسبة. يعني فرضنا وارد ان احنا كرجالة كلنا نعمل ده. كرجالة عملت في البيت حاجة غبية وخصوصا في المطبخ، مسكت مثلا الحلة السيراميك او التيفال مثلا وكحتها بحاجة معدن، يا سوادي مثلا. غلطة، دي غلطة، تصرف غبي. انت ممكن تقولي لي انت غبي، ايه الغباء ده؟ فدي شتيمة. فلما الزوج بيتشتم كل اللي بيفكر فيه ان دلوقتي كرامتي اتهانت. ايوه بس انت عملت تصرف غبي فعلا، ماشي نتكلم في ده بعدين، بس هي برضه عملت تصرف غبي ان هي شتمتني. فيبدا الموضوع ننسى المشكله خالص ونفكر في ان انا انتقم وان انا ارد وان انا اصد واعمل حاجات كده. بينما كانت ممكن تقول له بدل ايه الغباء ده، لا مش صح ان احنا نعمل كده، يعني التصرف الافضل كذا، مش احسن حاجه. بص ابقى خلي بالك بعد كده عشان دي غاليه، واحنا لو باظت مش هنعرف نجيب زيها. الحاجات دي غاليه واحنا كده هنبوظها لو كحتنا فيها بحاجه معدن. هو كده ما اتشتمش، سمع المعلومه بنسبه كبيره، هو ما اتضايقش، ما خسرش حاجه، هيعرف يستجيب مع ده. طبعا في رجاله ما بتستجيبش برضو، يعني احنا هنا مش بنتكلم عن الراجل، احنا تركيزنا على الست. في تكنيك في السيلز حتى حلو قوي، كان يقول لنا ايه لما تيجي مثلا تبيع حاجه في كول سنتر على تليفون، يقول لك الموضوع انت مش بتقول المعلومه او انت مش بتقول ايه، انت بتقول الايه ده ازاي. يعني ممكن 2 مندوبين مبيعات يقولوا نفس المحتوى، بس اشتري من ده وما اشتريش من ده. طب ليه؟ ما ده نفس المحتوى، طريقته عجبتني. الموضوع يقول لك المثل كده it's not about what you say it, it's about how you say it. انت بتقولها ازاي، طالعه منك ازاي. فانت انت ممكن لو انت زوجة ذكية اخترتي الوقت المناسب، اخترتي الكلمات المناسبة بطريقة مناسبة، ايه ده، دي عاملة كل حاجة، دي شاطرة قوي. فجوزك يبقى فرحان بيكي وسعيد انه بيتعامل مع ست ذكية، وده يبقى مفرحه، لان المرأة الحكيمة فعلا تقدر تأسر قلب الراجل. ملحوظة في الجزئية دي بالذات، في حتة انك تكلم حد كلام ذكي ولا كلام غبي وكده، بتبان قوي لما تتكلم مع حد في معتقداته. ومعتقداته هنا ليس مقصود بيها فقط المعتقدات الدينية أو العقائدية والديانة والملة والحاجات دي، لا. فريق كورة هو بيعتقد إن الفريق ده أفضل فريق كورة، هواية معينة، ممثل معين هو بيعتقد إن ده أفضل ممثل. ما حبكش تيجي قدامه وتقول له الممثل ده فاشل ومالوش لازمة، المغني ده أسوأ مغني. لا، هو المغني ده مش فاشل ومش أسوأ مغني، المغني ده مش عاجبك. فأنت لازم تحترم إن اللي مش عاجبك عاجب حد تاني، اللي مش عاجبك عاجب حد تاني. المسألة نسبية، مفيش حاجة اسمها الأكلة دي وحشة الأكلة دي حلوة، لا، الأكلة دي مش عجباني، هي ممكن تكون عجباك جدا، مش هنقعد بقى نتوه في متاهة هي حلوة ولا وحشة. فلما تيجي تكلم حد في معتقداته خلي بالك الحاجة اللي بيعتقد فيها دي
انت ممكن تقفل عقله التحليلي تماما بطريقه هجومك دي، فتكون النتيجه ان بدل ما يستوعب ويسمعك وممكن يستجيب، ان يبقى همه كله ان هو يعمل ايه؟ يهاجم، بيدافع عن معتقد. انت فاكره ايه؟ هيطلع من المناقشه مهزوم ولا ايه؟ لا، هيدافع. احنا دخلنا خناقه. طب تنكر ان اللي انا بقوله فيه جزء من الصح؟ صح ولا غلط؟ ما تتكلمش عليهم كده. ده ذكاء. المفروض تتصرفي بذكاء في التعامل مع الاشياء اللي مهمه عند جوزك. بكده تكون انتهت النهارده حلقتنا. ربنا يدينا نعمه ونتبارك. اسيبكم في رعايه المسيح. سلام.